بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله हमारे मेहमान मोहतरम हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद अब्बास दामद बरकातुहुल आलिया से दरख्वास्त के मुताबिक इंशाअल्लाह फारिग होने वाले